السلام عليكم. جينا باش نحطوا la liste pour les deux matchs de qualification ديال كاس افريقيا. غنلعبوا جوج ماتشات متابعين contre la même équipe, Centrafrique. ديما هاد الماتشات ماشي ساهلين ملي كتلعب جوج مرات فرقه متابعه. غنلعبوا في وجده. On est très heureux نمشيو l'Oriental ونمشيو نشوفوا واحد الجمهور اللي كبير واللي غيستنى ان شاء الله. Donc on va donner la liste. On commence par les gardiens de but. عندنا منير خجوي ديال بركان، ياسين بونو ديال الهلال، وصلاح الدين الشهاب ديال الماس. Les défenseurs, عندنا أشرف حكيمي Paris Saint-Germain, Mohamed Chibi de Pyramide, Abdelkbir Abqar Deportivo Alaves, Jamal Harkas ديال الوداد, Naïf Aguerd de la Real Sociedad, Abdelhamid Aït Boudlal du Stade Rennais, Noussair Mazraoui Manchester United و Adam Aznou FC Bayern Munich. Les milieux de terrain, Bilal Khannous, Leicester City, Ismail Saibari du PSV Eindhoven, Sofiane Amrabat Fenerbahçe, Oussama Targhalline Le Havre, Reda Belayan Hellas Vérone, Azzedine Ounahi Panathinaikos. Pour les attaquants, Ilias Akhomach Villarreal, Amine Adli Bayer Leverkusen, Elias Ben Seghir AS Monaco, Sofiane Rahimi Al Ain, Ayoub Kaabi de l'Olympiakos, Youssef En-Nesyri Fenerbahçe, Oussama Sahraoui de Lille et Abdel Samad Zelzouli du Betis de Séville. Voilà. وليد، الغياب ديال زياش لاحظنا في التشكيله ما كاينش، وكاين بعض الاسماء في البطوله الوطنيه كيتالقوا. مثلا انا ما كنتكلمش على شي اسم، مثلا في الجيش الملكي كاين لاعب بارز كيقدم مستويات هائله وكبيره، يعني ما شفناش شي توجه مثلا شي لاعب في البطوله باستثناء حركاس وبان لي ال gardien ديال فريق المغرب الفاسي. شكرا جزيلا. اول حاجه على حكيم ولا على دياز، بحال اللي قلت وماشي قلت، c'est deux joueurs qui sont blessés, donc voilà, ils sont pas sur la liste. حكيم تبليسا الماتش الاخر معنا، donc مازال ما لعب حتى شي ماتش ودابا عاد راجع l'entraînement. وابراهيم تبليسا ملي رجع من المنتخب، il en a la durée مازال ما عارفينش واش غيقدر يكون حتى في le rassemblement de novembre. حنا on regarde avec le joueur, avec le staff ديال ريال مدريد, l'évolution ديال la blessure ديالو. ومن بعد كتقول لي على اللاعبين ديال الجيش، تقدر تهضر لي على اللاعبين ديال الرجاء، ديال اي فرقه، ديال بركان، ديال بزاف تفراقي ديال البطوله. بحال اللي قلت ديما، c'est la même question, la même raison. كنقول c'est des choix. ممكن يكونوا y a des joueurs اللي يقدروا يستاهلوا يكونوا معنا، mais j'ai des choix à faire. بحال اللي قلت، il y a beaucoup, beaucoup de choix aujourd'hui باش تدخل في هاد l'équipe nationale. واخا ما كانش دياز اليوم، ما كانش حكيم، ما كانش، y a des joueurs comme ابو قلال اللي ما رجعوش، واحد بحال حارث اللي ما كاينش. Y a beaucoup de joueurs même à l'extérieur encore اللي كانوا معنا اللي ما كاينينش. وحتى في البطوله بحال اللي كنقول، la régularité, le travail، ما يطلقوش يدوم. Y a les meilleurs exemples بحال اللي قلت مره اخرى مع سفيان، مع الكعبي اللي ما كانوش اللي رجعوا. La porte, elle est ouverte à tout le monde. ماشي ديال البطوله ولا ماشي ديال البطوله. انا بعدا مدرب ديال البطوله، donc ما عنديش ديك البطوله ناقصه ولا. كنشوف على les postes اللي محتاجين. كاين des postes, par exemple ملي gardien de but ما زدناش بن عبيد، شفنا في البطوله. Après كاين الدراري اللي لعبوا في البطوله اللي خرجوا على برا. على هادشي اللي بغيت انا نفرق، هي دي اللي تقولوا البطوله. كاينين اللي لعبوا في البطوله بحال خرجوا على برا وما في المنتخب. Mais le meilleur message اللي نقدر نصرد لهم هي يزيدوا يخدموا، وان شاء الله اللي غيستاهل غيكون معنا. Mais pour le moment, la concurrence, elle est très élevée à certains postes باش نشوفوا شي وحدين. وليد، شفنا وجوه جديده، اكيد ان كيبان المتابعه ديالك المجموعه من الاسماء المتالقه بما فيها البطوله الوطنيه. شفنا حارس ديال المغرب فاسي، شفنا ايضا المدافع ديال حركاز ديال الرجاء البيضاوي. هذا كيبان وداد، وداد. Plutôt ديال الوداد، ان خفيفي هو اللي في الرجاء. Exactement. شفنا يعني واحد قاعده موسعه في اطار المتابعه ديالك مجموعه من الاسماء المتالقه. كاين اسم اخر متالق اللي هو محمود بن تيك، اللي لاعب ديال. الزمالك اللي شفناه، واش ممكن انه في المستقبل تشملوا الندوه، يعني الدعوة ديالكم في المستقبل المنتخب الوطني؟ ميرسي. احنا كنتبعوا bien sûr مع staff، on fait un travail au quotidien. كنعرفوا اي لاعب، كاين بنتيك، كاين بالعمري في هذا ال poste qui fait aussi دابا عام وشي حاجه، كيخدم مزيان وغادي في واحد ال poste اللي ما كانش ديالو في الاول parce que c'est plus un milieu de terrain. بنتيك دابا عاد وصل الزمالك، كان في سانت ايتيان، ما كانش كيلعب في فرنسا. Donc voilà، حتى هو كان في البطولة قبل في الرجاء، عنده la marge de progression. بحال اللي كنقول، bien sûr كنتبعوهم وممكن في l'avenir نشوفهم يبقاو خدامين بحال اللي كنقول، mais bien sûr كنتبعوا اي لاعب. السلام عليكم coach، ايوب رفيق، موقع البطوله. شفنا des changements au niveau ديال charnière centrale، جمال حركاس، حمزة ايت بودلال. Par contre ما كاينش يونس عبد الحميد وما كاينش رومان سيس. واش باقي ما لقيناش ديك la stabilité au niveau défense؟ واش باقي كنقلبوا عليها؟ حيت كنشوفوا des changements في هذا le côté بزاف. Merci. Exactement. سؤال ممتاز. C'est un chantier اللي ماشي كيخلعني mais qui me pose beaucoup de questions à l'avenir, surtout في هاد la charnière centrale. ملي رومان ما بقاش كيلعب بزاف، عنده l'expérience، mais c'est quelqu'un اللي كنقول à l'avenir j'espère qu'il réglera vite la situation parce que مع l'expérience اللي عنده في هذا ال poste، c'est des postes qui sont très très importants بالنسبة لنا. عندنا ابقار اللي كيلعب، après voilà، عبد الحميد كان جا مرة اخرى، واليوم بغيت نشوف جمال حركاس اللي عنده un bon potentiel، شحال هادي كنت باغي نشوفو، وبغيت نشوف le petit ايت بودلال qui présente l'avenir باش تا هو يحس بال groupe، حتى حنا نشوفو في السيمانة كي داير مع ال groupe. C'est un joueur d'avenir aussi، باش نشوفو واش موجود، واش ما موجودش، واش غيكون موجود. بحال مع ازنو، on prépare aussi parce que à l'avenir c'est un poste اللي بان il faut qu'on commence déjà نخدموا عليه parce qu'après مازال تابع المنتخب beaucoup d'échéances et il faut préparer l'avenir avec ce genre de joueurs. C'est pour ça qu'entre septembre ودابا ويمكن novembre غنشوفوا le maximum de joueurs باش مور هادشي نكون عندي une idée très claire في هاد les postes، parce que بالنسبة لي مازال عندنا encore de la chance ملي نايف رجع في un bon club فين غيلعب و c'est un des joueurs importants. بحال demain on ne sait pas ce qui peut arriver à ce poste. Si on a des blessures, il faut vite trouver les solutions ان شاء الله. Coach، مؤخرا ولينا كنشوفوا في التجمع ديال المنتخب الوطني مجموعة من الاسماء اللي جديده، منهم رضا بالحيان اللي داير début de saison مزيانه. واش هذا message من ال coach ان ما كاينش des limites وان في التجمعات الجاية غيشوف ال maximum ديال les options باش هكا تكون يعني يكون واجد la Coupe d'Afrique ان شاء الله؟ وكنكون بين l'équilibre بحال اللي قلتي و les tests. كنبغي نخلي quand même واحد groupe parce que ملي كتبدل بزاف ماشي مزيان. علاش حنا quand même خصنا نخليو واحد l'équilibre في ال groupe وتا la cohérence في الخدمه. بالحق مع les blessures اللي جاو في هذا الشهر كتعطي الفرصة لشي وحدين اللي تا هما كيستاهلوا. Le petit رضا كنعرفو ملي كان في نيس، c'est un joueur d'avenir اللي لعب تا هو في les équipes de jeunes ديال l'équipe de France، كيلعب titulaire en Serie A، غادي مزيان، عنده un profil un peu atypique في milieu de terrain. كيبان لي هو التوقيت، تا هو عنده 20 ans، كتشوفوا c'est pas quelque chose qui me fait peur de tenter de voir les jeunes. Et بحال اللي كنقول، j'ai le présent mais كنشوف aussi l'avenir et la progression de l'équipe. Donc voilà, c'est un message لأي واحد بحال اللي قلت باش il y a pas de limite d'âge mais il y a aussi le travail. هو خدم باش يدي البلاصة ديالو في هيلاس فيرون، كان في نيس. C'est un joueur que je suis depuis un an et demi. كان يقدر يمشي مع les Olympiques، ما عطاتلوش l'opportunité، كان عنده des blessures. Donc voilà, je pense que c'est un joueur aussi talentueux, un peu dans le style de Azzedine Ounahi aussi. Donc voilà, c'est bien d'avoir plusieurs styles de jeu et هو التوقيت باش نشوفوهم. السؤال اللي عندي هو المتابعة ديالكم للبطولة الاحترافيه، واش كتشوف بانه المستوى ديال البطولة الاحترافية قادر انه يعطي اكثر من جوج ديال اللاعبين؟ اليوم كنشوفوا شهاب وحركاس، واش قادرين اننا نشوفوا مستقبلا في la liste finale ان شاء الله ديال la Coupe d'Afrique اللي غتكون في المغرب، الى اجتهدوا هاد اللاعبين، واش قادرين انه يكون اكثر من لاعبين في اللائحة النهائية ديال هذا الكان ان شاء الله؟ وانا الشوفه ديالي. وديما كانت عندي. Donc مزيان نصلحوا هادشي parce que sinon غنبقاو ديما نهضروا على y a pas de ما كانش قانون ولا شي حاجة ديال البطوله، هذه ما كايناش. انا عمري ملي دخلت في هذا le poste غنقول il faut prendre 4 joueurs ديال البطولة باش يفرحوا ولا 5 joueurs ديال السيريا ونشوفوا واحد ديال الجولف باش شي واحدين يفرحوا. C'est pas dans ma mentalité et c'est jamais هيدا اللي غنخدم. حتى واحد ما غادي يدير لي pression على خصك تعيط واحد من البطوله. اللي غيستاهل غيكون، بحال اللي قلت. Après, la concurrence اللي كاينه اليوم في l'équipe nationale du Maroc ماشي ديال هادي اللي قبل، parce que سمعت شي واحدين كانوا قالوا oui، بالحق قبل كانوا اللاعبين كانوا ما كيلعبوش Champions League وكانوا كيجيو. بالحق المغرب ديال قبل ماشي المغرب ديال دابا. هاد العام par exemple عندنا 16 joueurs marocains اللي كيلعبوا Champions League européenne، c'est un record. قبل كان نور الدين نايبات، يمكن طلال كركوري، وحنا لاعبين على الطيوح وفرحانين نجيو نلعبوا مع المغرب. دابا on a une sélection اللي peut-être on a 70 ولا 80 joueurs de très haut niveau. ملي كنديروا حتى دابا ال présélection، باش تدخل ديك présélection صعيبه. Donc forcément ملي طلعت ال niveau، ملي عندنا اللاعبين كيلعبوا في بايرن، في مانشستر، في ريال مدريد، في سيريا، في بوندسليغا، forcément حتى البطولة كطلع، وحتى باش تدخل في هاد les 22 ولا 25 ديال المغرب، bien sûr, eh ben, il faut être régulier، خصك تخدم. En plus ملي كنشوف انا la jeunesse ديال les joueurs دابا، قبل كانوا كيلعبوا في Champions League كانوا عندهم 27، دابا كيلعبوا عندهم 19. البارح كان واحد الولد عنده 17 سنه، اصل ديالو مغربي، 17 كيلعب Champions League ضد ريال مدريد. Eh ben سمحوا لي، انا كمدرب المنتخب المغربي كنقول هي هذه ال niveau اللي حنا بغينا. وديما كنهضر على الخدمه، الخدمه، خدموا على راسكم باش توصلوا في. ماشي قانونها لعب بطوله، علاش ما كاين؟ لا، اللي غيستاهل غيكون، وممكن نشوفوا يمكن 10 ديال البطولة ان شاء الله ولا يستاهلوا في Coupe d'Afrique، وممكن لا. الحق les meilleurs غيكونوا ان شاء الله، هادشي اللي كيامني. السؤال اللي عندي وليد هو جاية كاس العرب في الطريق، واش ممكن نشوفوا une prime اللي ممكن تسهل على وليد الاختيارات au niveau tactique؟ السؤال الثاني هو واش كاينه une date fixe اللي ممكن يكون فيها المنتخب الوطني الاول جاهز بنسبة 100% ونكونوا كنعرفوا les 11 titulaires au départ؟ Alors كاس pareil, très bonne question. مع ال président ومع la direction technique هزينا واحد الطريق اللي بغينا هاد l'équipe اللي في كاس عرب ولا في الشان يكونوا les U23 اللي غيلعبوا. علاش بغينا نطلعوا les jeunes ديال البطوله؟ Justement كنا كنقولوا باش يوصلوا في مستوى نحطوا لهم des compétitions اللي يكونوا كبارين ويلعبوهم مع الدراري الصغارين باش هما يكبروا في هاد les compétitions. حنا ما كيامناش واحد اللي عنده 32 ولا 33 يمشي يلعب الشان ويمشي يلعب كاس عرب، هو يبين راسو باش يمشي من بعد يسيني شي contrat في الجولف ولا في شي فرقه اخرى. اللي احنا اللي كيامنا هي la formation. مشينا في واحد الطريق مع la DTN، مع les partenariats اللي عندنا، وحتى حنا في الشوفه ديالنا ديال كيفاش بغينا البطولات كبير وكل شيء، نحطوا الفرصة les jeunes باش هما يكبروا. Donc في كاس العرب وفي الشان ان شاء الله la politique ديالنا هي ان شاء الله نمشيو مع des U23، نمشيو بالدراري اللي تزايدين من 2000 الفوق. علاش ما نمشيو حتى مع الدراري اللي عندهم 19 20 ans ويمشيو يتعلموا ويكبروا مع هاد les compétitions؟ هذه اللي كيامنا، ماشي تكون une deuxième équipe اللي غنشوفوا الدراري justement ديال البطولة اللي ما عندهمش فرصه. اللي غيستاهلوا يمشيو يجيو direct معايا، وما كاناش ديك l'apprentissage ونكونوا بحال نفرحوا الناس باش يلعبوا في l'équipe locale. بالعكس، بغينا نحطوا les jeunes باش حتى les jeunes اليوم يعرفوهم اللي عندهم une opportunité يدخلوا في une compétition، تكون le CHAN ولا كاس عرب، اللي يقدروا يكبروا فيها، وحتى حنا نشوفوا الوجه جديد و des joueurs à fort potentiel. كنشوفوا كاين des jeunes joueurs بحال النقاش اللي كان في les Jeux Olympiques، بحال مباريك، عندنا خضر رحيمي في الرجاء، عندنا دراري في الوداد متراجي، وبزاف اللي فتحوا في une génération اللي ما حطينا لهمش فين يلعبوا une compétition. وديك le CHAN وديك la كاس عرب تقدر تعطينا plus de visibilité و plus de solutions. بالنسبة لل futur ديال الكره ديال البطولة وديال l'équipe A. Donc هي هذه. ومن بعد le 11 type هي المشكل ديال المنتخب. Par exemple اليوم ما غاديش يكون دياز، ما كانش حكيم زياش، كان des blessés، donc ça dépend حتى ديال les blessures. الحق bien sûr اكثر نقدروا نديروا l'équipe type le plus vite possible نديروها. الحق انا ديما قلت لكم مرة اخرى، ديك les 6 ماتش ديال qualification هو l'opportunité بالنسبة لي دير une revue d'effectif ونشوفوا شي حوايج اخرين، باش مور هادشي في mois de mars غتكون علينا عام باش نلعبوا pratiquement مع l'équipe type ان شاء الله.